السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم باسمي وباسم الحكومة التونسية نحب نوجه رسالة للشباب التونسي، الشباب التونسي اللي يطمح انه يكون عنصر فعال في المجتمع، الشباب التونسي اللي يحب يكون عنده قيمة في المجتمع، الشباب التونسي اللي يحاول يكون عنده فعالية في المجتمع، الشباب التونسي الطموح. نحب نقولوا للشباب هذا انه تحشيلكم، اي نعم تحشيلكم. ما في عبد الجلسة تعملوا، نعم شباب تونسي. عائق.